يا هلا والله، ركز معي في هذا الفيديو راح يفيدك. لو تبغى مكنسة ذكية كهربائية فعندك متجر أو براند أبير معروف في علي إكسبرس بقوة المكانس وجودتها عنده، والمكانس اللي موجودة عنده كلها ذكية، يعني رهيبة جدا ومواصفاتها بطلة. وكمثال عندهم هذه المكنسة. طبعا هذه المكنسة مميزاتها أول شيء عندها 15 طريقة مختلفة للتنظيف. المكنسة فيها 42 حساس عشان يعطيك أعلى وأدق تنظيف ممكن. أيضا المكنسة فيها 3 مستويات لتنظيف البلاط، طبعا مستوى خفيف ومستوى متوسط ومستوى قوي. وبرضه الخزان حق الموية اللي يكون مع المكنسة سعة الخزان 3 لتر ونص، يعني مرة كبير خزان اللي هو الموية داخلها. أيضا فيها ميزة تحديد لوكيشن معين فقط، يعني مثلا أبرمج اللي هو المكنسة عن طريق الجوال، طبعا تشبك على الجوال، وبرمجها أني مثلا أقولها لا تنظفين إلا فقط الصالة، فخلاص هي راح تلتزم فقط في حدود الصالة وما راح تطلع للغرف الثانية، فجدا بطلة ورهيبة. وايضا اهم ميزه عندي اللي هو الشحن المجاني والشحن السريع، طبعا خلال 5 ايام تكون واصله لين البيت عندك لانها من المخازن السعوديه. وطبعا رقم المنتج 48 موجود في قناتي في التليجرام اللي رابطها في البايو. اول ما تدخل راح تحصل رابط المتجر في قناه التليجرام.